هاد المرة هادي زاد الحماق ديالهم والعدد ديالهم وصل لدرجة انهم كيقتحموا البيوت في الصباح من بعد الفجر. كانت هنايا واحد المجموعة ديال 10 الناس تقريبا كتفتح في الباب وكتحاول تهرس الزاج وكلشي، مبغيناش نحلو. فرعوا الباب هيا خلاص الاثر ديالنا. الصونيت الاولى بدا كيفرغ الباب، الصونيت ولا فرع الباب، خاصك تكون لا الصونيت خصك تكون واقف لواحد الباب. وهرسوا الباب ودخلوا. فرعوا الباب، فرعوها، اقتحموها وكلشي علق فيها، الناس اللي ولا دخلوا لبيت الناس الفوق وجاو لبيت الناس لهنا وجاو لبيت الناس لتحت، كاينين ثلاثة. ايوا انا لبست حوايجي وديك الشيء، خرج عندهم الباب الدار. زعما نشوف زعما شكون هما هاد الناس، زعما واش صحابهم واش الاصدقاء ديالهم واش شي حاجة، بغيت نعرف زعما شكون هما. انا حليت الباب هما تعرفوا عليا مثلا باب الدار داخل. 6 بهم ولا 7 بهم. انا بقيت كنغوت من الشرجم كنقول لهم عتقونا سيدي الشفاره داخلين علينا، عتقونا الشفاره داخلين علينا. في التالي ولدي قال لي اصبر هادو راه واقيلا بوليس. مشيت حليت على ما درت الدرة ديالي، حليت عليهم دفعوا عليا الباب 9 ديال الناس. انا تحت سخفت، تحت في ديك البلاصة اللي الفراده هكذا تقول بغيت تدخلوا لنا فين ولا نتيريو فيكم. اسيدي والله ما عارفين فين، ما بغيتوش تدخلوا قلت لهم بغيتو تيريو تيريو، حنا ما عرفناش فين. الولد في المحل ديالو ما عرفناش فين هو. انا هذيك الكلمة اللي سمعت، هذيك الكلمة اللي صوبت تحت غايبة، رفدوني من تما لهنا. كيدوزوا عليا، كيدوزوا عليا، كنسمع فيهم تقول لهم الا بغات تموت تموت، عندنا غرض تموت. دا سلاح جوج داير بجابو وجوج، واحد هاز الفردي والاخر هاز الفردي جاي، مالنا قاتل نروح شو. كانت تصرفات وسلوكات اللي هي كلها عنف وكلها يعني كلام ساقط وكلام طايح بزاف وتعنيف. وشدوا مول الدار عبد الله بن شدو هنايا، كرازوه مزيان، داروا له ال menottes وطلعوا للدار. كان عاش هنا في هذا البيت هذا، ورونو هاد قربوا له هذا الفراش. انا ملي دخلت شفت الفراش مخلوف غير انا طلقته. ايوا ورونا هاد كتشوف الكتابة ديالو. هزوا شي كتوبة بقاو كي يلاه جمع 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 جمع، مشاو للسيديات جمعوهم، داو واحد les clés USB، داو شي مجلدات ما عندهم حتى علاقة بهم تما حتى هما جمعوهم، مشاو للكاسيت غير ديال الاناشيد جمعوه، مشاو طلعوا لي فوق الفراش بقاو كيقلبوا تماك. عاوتاني مشاو دخلوا عليا البيت النعاس، انا مشيت كنتصل، مشاو دخلوا عليا البيت النعاس، قلت سيدي واش ماشي حشومه عليكم؟ واش ما عندكم ماواتكم، ما عندكم خوتكم تخافوا عليهم، واش داخلين عليا البيت النعاس؟ فين ما كاين لا حياه لا هادي لا هذيك. ملي كنقول له راكي كتضيع وقتك، راه ما عندي حتى شي حاجة هنا، مسائل ديال التعليم، مسائل ديال الدكتوراه، مسائل خاصة، مسائل البنيتات، كلشي مكتبه عادية. كيقول لي انا كنخدموا شغلنا، خلينا نخدموا شغلنا. حتى خداو، قلت لك خداو سديات اللي فيهم موسوعات ديال الاطفال، فيهم يعني سديات عامة، وخداو les USB هادو les MP3 ديال البنيتات و les disques durs جوج ديال ال PC يات. البنيته خارجه la fac بال sac ديال زولو لا ال sac ديالها، قالوا لها ما تمشيش، سيبوا زولو لا ال portable، ما دوزتش، رجعات والله ما دوزت الامتحان. قلنا لهم اسيدي عطاونا غير شي ورقة ديال وكيل الدولة ولا شي حاجة ولا دي، قال لك اسيدي حنايا فوق هاد وكيل الدولة، فوق القانون، حنا اي حاجة ما عندنا لا وكيل الدولة لا والو، حنا اي حاجة بغينا نديروها غنديروها. قالوا لهم فين هذا القانون؟ ورينا هذا القانون اللي جبتيه، فين هذا اللي جبتوه من عند الوكيل؟ قالوا سيدي حنا هما الملك، حنا هما وكيل الملك، حنا كل شيء، حنا كل شيء، هما كل شيء، هما وكيل الملك، هما القانون، هما الدولة، هما كل شيء، اي هما كل شيء. قال لك ديك الاذن تيديروا في الافلام، ديك الافلام اللي كتفرج فيهم تسمى كديرهم هما اللي بغيتي كاين. حنا ما عندي، انا هو كل شيء، حنا هما كل شيء. شي عنف ولا شي حاجة، ولكن هذاك الشيء اللي قاموا به ذوك الناس في الحقيقة راه انهم هذاك الناس راه ماشي بشر بكل صدق، هذاك الناس عبارة عن حيوانات يعني ديال الغابة. وفي التالي جروه بواحد العنف، جرجروه في الدروج، يلاه يلاه مطرطقين له قميصه داينو بالحفا. تبعتهم قلت لهم غير قولوا لي فين داينو، قال لك حنا داينو غير هنا الولايات، ما حطيتو غير تبعتو غير الصنداله ديال ميكا داه. جيب شي صباط لولدك والا نديوه بالحفا. قلت لهم انا علاش غنديوه بالحفا؟ شنو واش قطع الطريق، واش سارق، واش مثلا دار الاجرام، واش لان صحابين الحشيش وصحابين قطعان الطريق وصحابين المصائب ما كتهضروش معاهم، واللي كيقول ربي الله اجي مثلا فتنوا به بعائلته، وشكوا بهم الباري تعالى، بهم الحكومة ديالهم، الله يجعل مولانا يتولاهم ان شاء الله، الله يجعل الله تعالى يبين فيهم البراهين ديال الحق سبحانه وديال المصطفى صلى الله عليه وسلم. قلت له علاش كتضربوه؟ قال لي سير الله ضربك حتى نتايا. وخا هذيك كيعطيوهم، اش كيقول؟ حسبنا الله ونعم. يعطيه بصفيق، يعطيه البوني، اقسم بالله الا هكا، والبوني وخايد عليه هود عليه هكا. دابا ملي مشيت قريت في هذاك الشيء وكالات الانباء قال لك اختطفوا شي محامي ومحامي، وهما اللي خطفوا لي ولدي اللي جايين مع 6 لارب، باقي الظلام خطفوا لي ولدي ما عطاونيش، جايين 9 بيهم، ما جايبين لا ورقة لا هادي لا ديك لا يديك لا يخليك، وداخلين عندك نعرف واش هذا هو الاختطاف، ما عرفنا ولدنا فين مشى. وهذيك الاعمال ما كنسمعوا غير، كنا كنسمعوا في جنوب افريقيا في الابارتايد ديال ايان سميث، ودابا الان كنسمعوا كدير الدولة ديال اسرائيل وبكل صدق. حرقوني وشوهوني، دعيتهم الله سبحانه وتعالى. هذا الظلم هذا اللي دايرين علينا شنو درنا بكم؟ غير قولوا لي سيدي شنو درنا. اللهم تعالى تيغلبكم علينا.